بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو the electrical circuit of frost free refrigerator. يعني ديفروست، يعني ثلاجة ديفروست. هنا عندنا لو نوتر بالازرق غيمشي للسويتش، ومن هنا غيمشي لاش الترموستات، ومن هنا غيمشي للتايمر ديفروست تايمر، يعني مؤقت ثلاجة ديفروست. هاد السنة تا هادي غتجي من هنا، غتمشي لاش شتيها، شوف فين شاد ديفروست ترموستات، غتمشي لديفروست ترموستات. من هنا فاز، شتيه هنا فاز تايمر، هنايا نوتر، ها ليمونطاسيون، هنا فاز هنا نوتر، فوالا ليمونطاسيون ديال التغذية. ها الفاز ديال التايمر، شتيه ها هو منين جا، شتيه ها هو جا للبولا وجا عطا التايمر فاز التغذية، وعطا الديفروست هيت، وعطا الفان يعني المروحة، وعطا الرولي اللي هو بدورو غي اليمونتي الاير والاس ديال الكمبريسور. هنايا النوتر غيخرج من هنا اليمونطاسيون، قلنا النوتر غيخرج من هنا، واو غيمشي الاوفرلود اللي هو على النوتر، غيمشي للكوما، والنوتر غيمشي عاوتاني من هنا من هاد الاوفرلود هو غيمشي لمروحة لافان. وهنايا فاز غيجي لا لامب، شتيها غيجي لا لامب، فاز غيجي لا لامب وغيمشي لليمونطاسيون هنا ديال الديفروست تايمر، يعني ديال المؤقت، وغيجي الفاز الهيت ديفروست هيت، وغيمشي لاش الفان، وغيمشي الفاز الرولي التيار، ومن هنايا غيمشي الار، وهذا غيمشي الاس. النوتر غيجي اللي هو السالي غيمشي للسويتش، ومن السويتش غيمشي لا لومب، هذا نوتر، ومن هنا غيمشي الترموستات، ومن هنا غيمشي اليمونتي التايمر. هذه هي لاليمونطاسيون ديال النوتر ديال التايمر، لاليمونطاسيون تغذية التايمر بالنوتر. من هنايا غيخرج واحد غيمشي ديفروست ترموستات، ومن هنا خيط غيمشي ديفروست هيت، حدو هنا هنايا هاد الحمر هذا شيلو فاز هذا هو، شتيه جاي من هنايا اليمونطا التايمر. الاليمونطاسيون غتكون هنايا ما بين هاد السنة وهادي ديال 220 فولت. هنايا النوتر هذا، النوتر هذا النوتر غيخرج من هنا، النوتر من التايمر غيمشي الاوفرلود، ومن الاوفرلود راه نوتر واحد يجي لها نوتر غيمشي للكومان، والنوتر غيمشي للمروحة ديال لافان. هاهي شتيها النوتر. قلنا الفاز غيجي لا لومب المصباح، وغيمشي الفاز عاوتاني غيمشي جا لا لومب فاز، وغيمشي اليمونطاسيون ديال الفاز ديال 220 فولت ديال ديفروست تايمر، يعني المؤقت ديال التايمر، وغيجي غي اليمونتي الفاز ديال
هاهي في هاد الجنب هذا ديال ديفروست هيتر. ومن هنا غيمشي اليمونطي الفرفالة ديال لافان، يعني مروحة لافان. ومن هنا غيمشي الرولي التيار، يعني الرولي اللي هو بدوره غيعطي الار بوبين اوكسيليار، وغيعطي بوبين ديال كونداسور، يعني اوكسيليار وبوبين برانسيبال. هوم دابا اللي مفهومة. ها الفاز النوتر، هذا لا طير الخضر لا طير الازرق. النوتر غيجي غيمشي للسويتش، ومن السويتش غيمشي للمصباح، ومن هنا غيمشي للترموستات اللي هو على نوتر، غيمشي غياليمونطي. ها هو بالازرق اليمونطي مؤقت تايمر ديفروست تايمر. هنا يخرج واحد الخيط غيمشي ديفروست تيرموستات، وغيمشي من هنا داش الديفروست هيتر، يعني هذا النوتر الاخر عاوتاني. هاو شتيه هنايا فاز، هاو هذا لا فاز الاحمر، هذا الاليمونطاسيون ديال سميتها ديال التايمر فاز. شتيه هاو ها فاز جا المصباح، وجا عاوتاني لهنايا، وجا عاوتاني الهيتر ديفروست هيتر. النوتر عاوتاني يخرج من هنا، غيمشي فان، يعني فان ديال المروحة، وغيمشي النوتر اوفر لود، ويخرج نوتر اللي هو نوتر واحد غيمشي للكوما ديال كومبريسور. فاز اخر عاوتاني غيجي من هنا، هذا كله فاز، الجهة كاملة كلها فاز. غيخرج غيعطي لهاد الفرفالة، ويعطي الرولي التيار، وهذا الرولي التيار غيخرج منه خيط غيمشي للار، وغيمشي للاس، يعني الار والاس بوبين برانسيبال وبوبين اوكسيليار ديال الكمبريسور. Voici un schéma de defrost réfrigérateur. Ici, le neutre va directement sur le switch et sort du switch va sur la lampe. Ensuite, le même neutre va sur le thermostat. Ensuite, il va alimenter defrost timer. Un autre neutre va sortir le timer et va sur le defrost thermostat. Ensuite, il va sur le defrost heater. En phase de rouge ici va venir d'ici, le rouge de phase va alimenter la lampe, et le phase va alimenter le timer, et le phase va alimenter le defrost heater. Il va alimenter le ventilateur de la vanne, et il va alimenter le relais de courant. Ensuite, ce deuxième relais de courant va alimenter le R, la bobine principale auxiliaire, et il va alimenter la bobine S principale, auxiliaire et principale. Le neutre va sortir ici, un autre neutre va sur le neutre de la vanne ventilateur, et il va sur le neutre overload. Ensuite, il va sur le coma. Voici un neutre. Un neutre va alimenter le ventilateur et va alimenter le overload. Ensuite, ce même neutre va sortir de l'overload et va sur le coma. دونك هذا هو كيفاش كنديرو، يعني شحال من نوتر عندنا هنا. ها الاليمونطاسيون هنايا، هاهي ها النوتر هنايا، ها الفاز هنايا، هذه هي الاليمونطاسيون. هنايا اش كيخرج؟ يخرج النوتر هنايا،
وخرج نوتر هنا دار على هادو كاملين حدو هنا، هاد الاوفرلود وجا الكوما هنايا، والفاز جا لهاد البوله هادي وجا عطا لاليمونطاسيون التايمر، وجا عطات لاليمونطاسيون حدوها هنايا شتيه، وجا الفونتيلاتور وجا الرولي اللي هو بدور وفرق هنايا وفرق هنايا. هنا شحال عندنا من نوتر؟ عندنا النوتر جا للسويتش هنايا، ومن السويتش مشى للبول هذا نوتر حدو هنا، ومن هنا مشى للترموستات، ومن هنايا جا لتغذية مؤقت ديفروست. وهنايا راه هذا النوتر الاخر عاوتاني، هو النوتر الاخر عاوتاني مشى لديفروست ترموستات، ومشى ديفروست هيتر سخان. فاز هضرنا عليه. النوتر الاخر عاوتاني خرج من هنايا مشى للفرفارة، ومشى للأوفرلود، من الأوفرلود مشى للكوما. دونك هذه هي تايمر ديفروست. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Exactement comme ton arrière-grand-père quand il avait ton âge. Il apprit à son fils le secret de la sagesse dans le temple de son ancêtre. Mais les forces du mal détruisirent ce temple. Chacun d'eux pensa que l'autre avait péri. 15 ans plus tard, ils sont de nouveau réunis. Et ils affrontent ensemble de nouvelles épreuves. Son fils a grandi. Je ne suis pas comme mon père, je ne fais pas du kung-fu. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. دابا ستيفن سيجل ياك. والله صافي.